السلام عليكم خوتنا، نحييكم من حداد الحداده. مرحبا بكم مع وزارة العرائس. خوتنا هيا عاودت دخلت الشوره هذه تاع 3 ب 120 mille، دخلت بقوة خوتنا، حوسوا عليها بزاف. مطرح تاع 70. مطرح تاع 70 في الكبير. دخلت هاي ذي تاع الفراشة. طلعت شو les couleurs حساسة. كاين هذه كبيرة. كاين هذه، كاين هذه à carreaux. درنا غير شوية، مازال بزاف. ايه مازالوا les couleurs، مازالوا les couleurs بزاف. مرحبا بكم خوتنا. هذه bleu. bleu. هذه grenat. وال jacquard في ال à carreaux، هايلة هايلة هذه خوتنا. مرحبا بكم. عندنا les chandeliers هذوما ثانيك حاجة شابه بالطبع، دخلوا حاجة شابه جديدة 3 pièces. شحال حسين هذو؟ 150. 150 خاوتنا، 3 pièces 150، 150 الف 3 pièces. فيهم les designs بزاف، كاينه تاع الورقة، كاين بزاف les couleurs وبزاف les modèles خاوتنا. مرحبا بكم. كاين هذه 150 الف 3 pièces 150، بزاف les motifs. كانت 170. هذه تاع 170 الف. ايه كبيرة وجوج شهر فيها les couleurs خاوتنا. مرحبا بكم. واش هو هذا ال motif رشيد؟ هذاك والله ما على باليش، بصح شباب ال motif هذا تاعو. اه à carreaux. مازالوا les motifs بزاف. تاع الريشة كاين فيها deux couleurs ولا trois couleurs، فيها ال grenat، فيها ال rose، فيها les couleurs بزاف. هذيك ثانيك هايلة هذه. كاينه هذا ال rideau تاع salle de bain، rideau تاع salle de bain في ايه هذا، ايه هذا باب، هذا هايل موديل جديد 60000. 60. ايه كاين تاع 50، كاين تاع 60. كاين 60 كاين 50. لا هذاك 50، هذاك 50، هذاك 50، وكاين موديل اخر 60. ها الموديل يجي فيه panneau في العريض، فيه واحد 2 متر هكاك حسين، فيه 2 متر 60. هذا كاين الصغير 50 وكاين كبير 60. وكاين تاع 60. اي كاين متر و80 ولا متر و80؟ متر و80، متر و80. هذا 50000 وكاين الكبير عليه شوية 60000. مرحبا بكم خاوتنا. خاوتنا نذكر غير بالمحلات تاعنا، عندنا واحد في باب السبت تحت سونلغاز قدام موبيليز، وعندنا واحد في ولاد عيش حي جواجله فوق البوسطه تاع جواجله. واحد الايامات ان شاء الله بربي نروحوا مركز تجاري سوق النور، في سوق النور ان شاء الله ندخلوا للداخل، كاين محل الله يبارك ما شاء الله، métrage كبير تقضوا في غرضكم. مرحبا بكم خاوتنا. فيه les couleurs بزاف، فيه الالوان بزاف خاوتنا. مرحبا بكم. هذا واش كاين حسين؟ خاوتنا مرحبا بكم، ما تنسوش غير بارطاجينا غير الفيديو هذا، الله يجازيكم، والسلام عليكم ورحمة الله.